يا لهوي، يا نهار ابيض، يا سلام يا ابو الصحاب. والله يا ابو الصحاب الواحد ما كانش عارف هيعمل ايه، بس في حوار كده. خير، في ايه؟ الواد عبقرينو شغال يرن عليا انا بردش عليه، عيل زنان. لا عبقرينو ايه، كنسله المؤتمر قال. فكك يا عم. متاكد يعني؟ يا عم فكك يا عم، ده عايزنا نطلع نعمل مؤتمر ونعرف الناس كلها باللي حصل وابويا يعرف. خلصانه بالصحاب، خلينا نركز بقى في الامتحانات اللي جايه. الشريحه ايه ده؟ انت هنا يالا؟ يا حاج موجود اهو. ازيك يا حاج، عامل ايه؟ طب ممكن تهدى انت شويه؟ ايه ده؟ ما كلمتكش ايه بقى حلوه؟ لا يا حاج، ده انا كنت بذاكر مع ابو الصحاب. والله يا حجيج. وهي المذاكره ما تنفعش هنا ولا ايه؟ لا عادي يعني، عشان ناخد راحتنا بس. ماشي على الله، بس تكون بتذاكر. ايوه يا حاج ذاكرت، ده انا قطعت نفسي. مش انت قلت لي هتطردني ولا مش هتطرد؟ اما اشوف، انا عايز اشوف. لا ما تقلقش يا حاج، هتشوف. ماشي يا اخويا، ماشي. طب الصحاب، عايز حاجه انت بقى يا زميلي؟ هطير انا بقى ونتقابل بكره الصبح في اللجنه. خلاص ماشي يا ابو الصحاب، ما تتاخرش بس. عيب عليك بقى ابو الصحاب بقى. يلا سي يو مان. يلا سلام. على فين يا باسم كده بقى؟ ايه ده يا بولس يا في ايه؟ بتغش بالشريحه اللي انت مركبها؟ شريحه؟ شريحه ايه يالا وهبل ايه؟ ايه اللي انت بتقوله ده؟ ما تعملش عبيط يا حبيبي، انا سمعت كل حاجه. هو ايه اللي انت سمعته؟ لا انت اكيد بس فهمت غلط، حاجه انت مش هتفهمها. طيب طالما انت بقى تفضل تعمل عبيط وتحور بقى، ننده على بابا ونشوف بقى الحوار ده ولا بطل عبط كده، بطل. اهدى كده اهدى، انت عاوز ايه؟ ايوه كده، ركز معايا بقى وخلي الكلام يحلو بقى كده بقى. انا عايزك تركب لي واحده زي اللي انت نعم. ولا هي مش ناقص هبل، الموضوع ده خطر اساسا، مش هعمل لك حاجه. طب طالما هي خطر بقى، يبقى انا هعرف بابا عشان ده ما ينفعش. يا بابا بس اسكت، الله يخرب بيتك. خلاص هعمل لك، اهدى بس بشرط. ايوه كده، قول لي بقى الشرط بتاعك. ما تجيبش سيره الموضوع ده مع حد خالص، فهمت يا ابو قلوز؟ ماشي يا عم، اتفقنا. يلا بينا بقى. هو ايه اللي يلا؟ وانت فاكره دلوقتي كده هي اي حاجه وخلاص؟ لا مش دلوقتي. ايه ده؟ امال امتى؟ بص، الواد اللي عملها لي اصلا في بيني وبينه مشكله دلوقتي، فاصبر اخلص امتحانات، انا فاضل لي. اتفقنا يا عم. اهم حاجه زي ما اتفقنا، محدش يعرف حاجه عن الموضوع ده يا بولس، تمام؟ لو حد عرف مش هعمل. عيب عليك بقى، سرك في بير. ماشي روح انت يلا. قشطه. تكنيله، الله يخرب بيتك. يا باسم ابو الصحابه حلو. ايه في ايه يا زريب؟ يلا جاي اهو. هلا يا زميلي، ده ايه النشاط الحيويه ده كله؟ يا عم اسكت يا عم، ولا نشاط ولا زفت، اسكت بقى. ايه ده في ابو الصحاب، مالك في ايه؟ مصيبه يا عم، مصيبه. الشريحه باظت. انا وطي صوتك. لا يا عم شغاله، بس الواد بولس سمعنا واحنا بنتكلم عليها امبارح وسمع. ايه؟ سمع منين الواد ده؟ كان مستخبي يا عم، واحنا عمالين نتكلم امبارح وسمع كل حاجه، ودلوقتي بيهددني لا اما يقول لي حاجه. طب هنعمل ايه بقى مع الواد ده يا زميلي بقى؟ مفيش يا عم، هاخده على قد عقله لحد اما الامتحانات تخلص، وبعد كده ربنا يسهلها بقى ونشوف هنعمل ايه. بقى يا عم ربنا يسترها. يلا خلينا نلحق الامتحان بقى. يلا بينا. ابو الصحاب، ما تقلقش من حاجه، اتقل بس عليا، اتقل. ما اسمعش حس حد عشان اوزع روايه دلوقتي. خلاص بقى حفظت الكلمتين دول. اسكت يالا ويلا عشان اوزع روايه. بقول لك يا زميلي، شد حيلك بقى. اتقل عليا، انا عايزها تشتغل بس وانا اروق عليك، اتقل. ايوه بقى، تمام كمل. ايه ده؟ هو الواد باسم بقى دحيح من امتى؟ مالك انت يا عم بقى، بيفهم ولا بيفهمش ولا دحيحه مش ده؟ بقول لك يا استاذ الواد اللجنه بيتكلم. ولا انا مش قلت مش عايز كلام؟ هات بقى الروايه دي، هات الروايه دي كده. هات بس. لا مفيش ولا اخد بقى ولا بتاع. يلا يلا البس يا ابو الصحاب. فاضل كتير ولا ايه؟ خلاص يا ابو الصحاب اهدى، اخر سؤال اهدى. يا عم اجهز يا عم، اللجنه ابتدت تفضى علينا. حاضر اصبر، ما تقلقش اصبر.
بس كده خلصت. الله عليك يا بالصحاب، ابعت بقى. بس انا خلصت. ها بالصحاب انا جيت يا زميلي. ليه يا عم؟ ايه اللي اخرك كل ده؟ امال ما كانتش الاجابات معاك؟ يا عم مفيش يا عم، المراقب اللي فوق ده كان رخم شويه يا عم، بس اخوك ايه غفله وخلص. طب يلا يا عم الحمد لله كده ما فضلناش غير مادتين بس. يا عم الحمد لله خلانا نخلص، هم اخر اتنين خلانا ننجزهم ونتكل عشان اتخلعت من الامتحان دي وجديتها. عبقرينه يا عم وزفت ايه يا عم، فكك منه يا عم، كنسل عليه ويلا بينا يا عم. قشطه يا زميلي اهو يلا بينا. طب ما انتوا سامعين رنات اهو. امال يخرب بيتك انت بتطلع منين يا عم انت؟ انتوا كنتوا فاكرين مش هعرف اوصل لكم؟ ايوه يعني انت عاوز ايه دلوقتي؟ تيجي معايا المؤتمر زي ما اتفقنا عشان اعلن عن مؤتمر. طب اسمع بقى يا حبيبي بقى، انا ولا رايح مؤتمر ولا رايح زفت. انت كده ترجع في اتفاقك معايا. لا كريم انت فاهم غلط بس. لا انا بتكلم دلوقتي ولا بعدين كمان، ولا رايح دلوقتي ولا بعدين، انت سامع؟ انت قد كلامك ده معايا؟ قد كلامي، واللي عندك اعمله. لا انا اللي عندي كتير، بس انت ما ترجعش تزعل بقى. يلا يا عم من هنا. ماشي يا باسم. ليه يا ابو الصحاب؟ ليه عملت كده يا زميلي؟ يا عم كده احسن يا عم، عملت اللي كان لازم يحصل، مش كل شويه يقعد بقى ينط لنا ويقعد يتصل بيك. خلصت بقى على كده. ربنا يسترها بقى وما يعملش حاجه. يا عم هيعمل ايه يعني؟ ولا هيعمل اي حاجه. لا يا زميلي الواد ده عيل شراني من الاخر، بقول لك ما بيحلش ودماغه دي سم. يا عم سيبك منه مش هيعرف يعمل حاجه. ربنا يسترها بقى يا عم ما يعملش حاجه. خلينا نركز بقى دلوقتي، احنا فاضل لنا مادتين، خلينا نخلص عشان نتبسط. الحمد لله. يلا يا زميلي ربنا يستر. ماشي انا هوريك يا باسم. السلام عليكم يا ماما، عملنا لنا اكل ايه؟ ايه داخل جعان كده؟ بيستوي اهو. المهم بس قول لي عملت ايه في الامتحان؟ عيب عليك ما تقلقيش بقى، كل المواد في جيبي. المهم بس انا جعان قوي. ايوه كده ربنا معاك يا حبيبي. خش بقى كده غير هدومك بقى يكون الاكل استوى واحط لك تاكل. خلاص ماشي. خد دي بقى يا باسم بقى. ايه ده؟ ايه الصوت ده؟ ايه ده؟